سؤال دكتور، واليوم تحضر بحثنا الدكتورة دلندا شيحي، رئيس قسم بمركز التوليد والطب الرضيع بتونس وأستاذة في أمراض النساء والتوليد. حابين نتحدثوا شوية على الولادة المبكرة، الأسباب متاعها، نتحدثوا على علاماتها والوقاية منها كيفاش تكون بالضبط، ومن بعد نجيو مع فقرة مع الشيف. كما تعودتوا كل يوم نعطيكم غسات جديدة. اليوم يكون معنا شيف أنيس بحيبح باش يقدم لنا وصفة جديدة اللي هي اليوم يطيب لنا برغل بالخضرة. شنو رايك هيثم؟ ممتاز برشا، برغل بالخضرة، وهذا يساعد برشا برشا برا اللي يعانيوا من مرض السكري. ذاك علاش قدوا تابعوا الوصفة متاعنا مليح مليح، واللي ما يعرفش يطيب البرغل هذا يقدم معنا ويتابعنا. من بعد باش كنا مع فقرة الاستهلاك، واليوم تكون معنا الدكتورة نيسا قاسم، طبيبة مختصة في أمراض السكري والتغذية، باش نواصلوا حديثنا زاد على مرض السكري، وخاصة باش نقدموا شنو الأطعمة اللي تساعد مرضى السكري من نوع 2. اليوم باش نركزوا على الناس اللي تعاني من مرض السكري النوع الثاني. هذاك علاش اقعدوا تابعونا، برشا توصيات وبرشا نصائح فيما يخص الحمية الغذائية متاعكم. ساعتنا الثانية نبداوها مع دقيقتين وتروت. صابر الجراسي خبير ومكون في السلامة المرورية يكون معنا اليوم، حاب يعطينا ويقدم نصائح للشباب اللي يتبع فينا، اللي نلقاوها متهور في الطرقات متاعنا، واللي نلقاو نسبة حوادث كبيرة تصير، نلقاو الشباب هو المتسبب فيها. هذاك علاش كالعادة يعطينا ديزاستوس في الموضوع هذايا. من بعد تجينا عواطف في زين الدار. اليوم باش نحكيو على البناء، البارح تحدثنا على الديكور، اليوم نبدلوا شويه. البني مهندس معماري يكون معنا وليد خيرات بالهاتف بالطبيعه، يعطينا مجموعه من النصائح والتوصيات في موضوع يختاروه لنا في كل مره كي نجيكم بافكار جديده وموضوع جديد. اليوم نتحدث على اللقاح الثاني بعد اللي اثبت النجاعه نتاعو بنسبه 94%. نحب نثبتوا احنا ساعه ونحكيو اكثر على اللقاح هذايا مع اكيد الدكتور الهاشمي الوزير مدير معهد باستور، باش ناخذوه معنا بتليفون في ساعتنا الثانيه ونوضحوا اكثر الحكايه ويحكي لنا اكثر على اللقاح هذايا. توا باش نمشيو مع بعضنا مع اولى الفقرات نتاعنا. سؤال دكتور. سؤال دكتور، تحضر بحثنا الدكتورة دلندا شلي اللي هي رئيس قسم بمركز التوليد والطب الرضيع بتونس وأستاذة في أمراض النساء والتوليد. هاكا صلحت شوي اللقب. دكتورة صباح النور، مرحبا بك. مرحبا بكم، يعيشك. مرحبا دكتورة. مرحبا بك دكتورة. احنا تونس اليوم تحتفل مع العالم باليوم العالمي للطفل الخديج، اللي هو الطفل اللي يولد بموعد سابق لأوان. وخلينا نفسر الكلمة أكثر معنا للسادة المشاهدين المستمعين. هذاك علاش حابين نتحدثوا شويه معناها على الولاده المبكره، خاصه نتعرفوا على العوامل ولا الاسباب اللي تخلي المراه مع الحمل تولد قبل الموعد نتاعها. كيف وقتاش نجم نقولوا ولاده مبكره، وقتاش نجم نقولوا لا. باش نحكيوا على العلامات، عندها علامات معناها اعراض تظهر على المراه، وفي الاخر الوقايه. وهكا نقدموا مجموعه من الرسائل هكا والتوصيات للمستمعين والمستمعات خاصه متاعنا. دكتوره، نحكيو الولادة المبكرة. شنو هو المقصود بها ولادة مبكرة؟ من الشهر ولا من أسبوع؟ أنتم تحسبوا بالأسبوع. نجم نقولوا اللي فما هذيك فما ولادة مبكرة. شكرا. دونك الولادة المبكرة نبداو نحسبوها، هو الولادة العادية تبدأ من 37 أسبوع والقدام، هو شهر. هذه حاجة مهمة باش نقولوها، خاطر ساعات يقولوا شبيقة اللي تبي باش تولد النهار الفلاني ما تولدش النهار الفلاني. هو شهر كامل نبداو فيه شهرنا. دونك احنا الشهر يبدأ من 37 أسبوع. كي تصير ولادة قبل 37 أسبوع ندخلوا في إطار الولادة المبكرة. فما درجات مختلفة. إذا الولادة صارت 3 أسابيع قبل، يعني ما بين 34 و 37 جمعة، تسمى ولادة مبكرة مي خفيفة كيما نسهلوها، خاطر بيبي بريسك كل شيء حاضر، نقص شوية بوتيتر في الرواري ما همش حاضرين التنفس بوتيتر معناتها، أما مش حاجة تخوف برشا. المشكلة سيكو كي يصير لاكوشمون الولادة قبل ال 34 وسورتو قبل 32 جمعة، يعني في السابع، هذيك اخطر حاجه كان نجم نقولوا خطوره معناتها بالنسبه للبيبي، خاطر الصغير ماهوش حاضر، ماهوش الاعضاء نتاعو هو متكون، اما الاعضاء ماهيش حاضره باش تتلاقى مع الانفيرونمون، الوسط البرا معناتها باش يتنفس، باش يتعامل مع الوسط هذاك. دونك الاكثر صعوبه هي السابع.
هو في اللي برشا توانسه ما يعرفوهاش النقطه هذيا، برشا يقول لك في السابع والله خير ملي في الثامن، والثامن ما يعيش ليش وربما يصير مشاكل. هذه معلومه غلط، نصلحوا نصلحوها. راهو قد ما نوخروا معناتها قد ما نوخروا في العمر الحبيله قد ما اخيب السابع اخيب من الثامن، والثامن اخيب من 36 جمعه. دونك قد ما نربحوا نهار نربحوا بالنسبه للبيبي. هذه مشكله في البيبي معناتها اللي هو الريسك على البيبي. فوالا اون ساشون مع العلم اللي كما كنا نحكيو قبيله احنا الولاده المبكره على حسب المنظمه العالميه هي تبدلت الديفينيسيون نتاعها. راهو في البلدان المتقدمه اللي عندهم امكانيات ينجموا من الخامس، من اخر الخامس ينجموا يطلبوا بيبي ويحسبوها ولاده مبكره. احنا في تونس نكونوا واقعيين خاطر ما عندناش الامكانيات اللازمه، مازلنا نحكيو من السابع والفوق محدوده. بالحق فما برشا معناتها تكاليف سي جمال البيبي تولد، خاطر لازم نعوضوا الرويري، لازم البيبي يتنفس، لازم نزرقوا له، لازم نعملوا له، يعني نهار يتكلفوا. سي سيغ المستمعين اللي هوني صارت لهم ولاده مبكره يعرفوا اش معناتها هذايا الكل. دونك احنا في تونس نبداو نحكيو من السابع وابو بخي على حسب التقريب نكونوا في 700 800 جرام باش نكونوا عندنا بوتيتر امل ان شاء الله صغير هذا ينجم يوصل. واضح. دكتوره احنا فسرنا شنو الولاده المبكره، وقتاش تصير فينا جمعه ولا فينا شهر كيفاش، حبينا نعرفوا الاسباب، ديما نرجعوا للاسباب شنو اللي تخلي تصير ولاده مبكره. اكزاكتومون. دونك الاسباب فما اسباب تابعه الام وفما اسباب تابعه الحبيله هي بيدها. دونك نبداو بالام. الام الحامل، المراه الحامل تنجم تكون معرضه الى عوامل تنجم تخليها في ريسك، معناتها عندها احتمال اكثر. شنو هو؟ معناتها المراه اللي تخدم برشا فيزيكمون ببدنها، انسي مثلا اللي توا تلقاها حبله وهي تخدم لك في الفلاحه مثلا، تمشي وتجي وتهز المهن الشاقه نقولوا فوالا المهن الشاقه هذوكم اكثر ريسك انهم ينجموا يولدوا قبل وقتهم بيان سور. مبكره من بعديك انسي اللي عندها سكري اللي كنت تحكيو عليه باش تحكيو عليه من بعد. السكري هذا يخول يأهل البيبي ساعة باش هو يرزن، دونك نحكيو عليه دونك الكرش تولي اكبر من اللي هي حقا تكون، ومالوغوزمون يأهل للانفيكسيون الجراثيم الالتهابات في المهبل في البوله حشيكم في يعني اي انفيكسيون تصير في البدن تخلي المراه مؤهله اكثر باش يجي الحس قبل وقته. هذوما فما حاجات اخرين بيور كانت التونسيون قبل وقتها لازم نمنعوا المراه ودونك نخرجوا البيبي قبل وقته. يعني فما عوامل تابعه البيبي، فما المراه سامحني هذوما هما اسونسيلمون البيبي الحمل ان فيت، مش البيبي مش منه هو البيبي. اي حاجه تخلي الرحم اكبر من الحجم نتاعو في العاده تخلي فما ريسك اكثر. اش معناتها امراه تجيب تويمه ولا 3 بيبي بيان سور لوتيروس نتاعها اكبر برشا ويرزن، والطبيعه الفا احتمال يصير ولاده قبل وقت سي نورمال، خاطر هو مش مؤهل باش يجيب هز زوز ولا 3. اي مراه عندها البيبي عنده الماء بزايد، الماء هذاك باش يخلي فما ديستانسيون اوتيرين، معناتها الوتيروس يكبر اكثر من حجمه، دونك فما ريسك باش تولد قبل وقتها. وقتاش يولي الماء بزايد نرجع لحكايه السكر، والا البيبي هذا نجم يكون عنده مشكله مالفورماسيون في البلعان نتاعو، عنده مشكله ولا مالفورماسيون في وجهه تخلي عنده الماء بزايد. دونك سي سو بون فما لي مالفورماسيون هذوما اوتيرين ما حكيناش عليهم، هما في الرحم ينجم يكون فيه قسمه، ينجم يكون صغير حجمه صغير في العاده معناتها اكثر بالعاده يخلي فما تاهل. دونك فما حاجات كبار اللي احنا نجموا نتفاداوهم، فما حاجات ما نجموش نتفاداوهم بيان سور كان جات تويمه مرحبا بهم، اما كي نعرفوا اللي احنا اوني ان ريسك نوليو نردوا بالنا اكثر. باهي بعد شويه نحكيو كيفاش نجموا نردوا بالنا ونحمي رواحنا من الولاده المبكره. فما علامات تظهر، فما اعراض تخلينا نعرفوا اللي باش تصير ولاده مبكره ولا لا؟ وقتاش تظهر الاعراض هذيا؟ هل قبل البيامات بشويه ولا من بدايه الحمل؟ كيفاش نفهم نحكي؟ فما بيان سور اعراض مش تبدا المراه قاعده وبعد يجي الحسك اون جينيرال في العاده. بيان سور فما حاجه ما قلتيش مهمه ياسر، فما نساء ساعات قبل ما تحبل الحبيله اللي نحكيو عليها تكون حبلت قبل ومثلا عملت كورتاج ولا مشيت نحات صغير ولا صارت عمليه على عنق الرحم. في الحالات هذوما اذا تمس عنق الرحم راهو المراه هذه ريسك باش من بعد تصير لها ولاده مبكره زاده. دونك احنا شنو ما الاعراض؟ تبدا المراه اون جينيرال في العاده ما فما بشوي فما شيء، وبعد باش تحس عندها وجاع، كرشه تكبس عليها، تحس كرشه تكور بعد ترخف تكور، مش ديما فما وجاع. ساعات فما شكون تجي تقول لك راني نحس فما رزن من اللوطه،
دونك البيبي قاعد يدز. دونك احنا اذا اي مراه وصلت للتروازيام تريمستر معناتها في السابع والفوق وحتى من قبل بيان سور ينجم يصيروا ليزافورتمون قبل، يلزمها تمشي تعدي، مش تخلي روحها وتقول ليه ما فما حد شيء غاز ولا حاجه، تحس اي حاجه تمشي تعدي. احنا بالطرق الطبيه نجموا نقيسوا لي كونتراكسيون هذوكم الوجيع، نثبتوا اليوم فما وجيع نتاع حس ولا لا، ونعملوا ليكوغرافي نقيسوا طول عنق الرحم ونشوفوا اسكو فما العنق الرحم قاعد يقصر ولا لا، معناتها فما دي كونتراكسيون قاعدين ياثروا عليه. وزاد نجموا نشوفوا اسكو البارتي الداخلانيه اللي تسمى لوريفيس انترن بالفرنسيه نتاع الكل اسكو قاعد يترخف ويتحل، خاطر هذاك كي يرخ بعديك كل شيء يتحل ويهبط البيبي. دونك المراه اللي تحس روحها فما مشكله تمشي تعدي. كي يبدا عندنا سكر الحبيله نعملوا تحاليل، نعملوا بريليفمون فاجينال في المهبل باش نديو سور ما فماش انفيكسيون، خاطر الانفيكسيون تقعد هي وحده تخدم وتتهري كما نقولوا شويه بالعربي باش نسهلوا العنق الرحم يولي يرخ ويتحل. فوالا دونك كاين فما اي حاجه فما دويات نعطيوهم يوقفوا لي كونتراكسيون، الراحه تعاون بيان سور، مش نكملوا احنا عنا ونزيدوا ونمشيو، خاطر ساعات تلقى نسيها كيكا ما يقفوش. واذا مثلا فما شكون باش يتسائل يقول انا مثلا صار لي قبل اكوشمون بريماتوري في الحبيله الاخرى، اسكو عندي ريسك في الحبيله هذه باش تعاود لي الحكايه؟ نجاوبوا سا ديبون علاش صار لك اكوشمون بريماتوري الاول. كان وقتها فما اون انفيكسيون ما في بالونش بها، ولا وقتها فما سكر ولا حاجه. كاين فما حكايه اخرى نتاع كل معناتها نتاع عنق رحم فيه مشكله ما يشدش، تولي من الاول المراه هذه تعدي وتعمل لك ويت نتاعها من الاول مازلنا في اول الحبيله، وكان لازم نجموا نعملوا سيركلاج هذه عمليه نربطوا عنق رحم ونزيدوها دويات اخرين من الاول. نعاود نقول خاطر كي جينا في الاخر سيء ولا متابعه ولا حتى لين نخلطوا الحبيله ونقروا. هذه تقريبا العلامات والاعراض اللي ذكرناها تنجم تخليني نفهم اللي عندي ولاده مبكره تنجم تصير ولا لا. دكتوره نحكي واحنا اذا كان صارت ولاده مبكره فما مضاعفات، فما مشاكل صحيه على صحه الام ولا صحه الرضيع بعد ما يولد؟ هي المشكله الاساسيال على الرضيع. الام كان فما اون انفيكسيون بون هي تبدا في نفسها، اما اون جينيرال المشكله الكبيره هو الرضيع. لازم نعرفوا اللي احنا في تونس ما عندناش راهو وحدات رعايه العلاج هذوما برشا في تونس، معناتها ما يكفيوش للبزوان كله اللي حشنا به. دونك هذيك الناس هذول اللي يسمعوا فينا جو سوي سور يعرفوا يعني فما فرق بلوس كبير ما بين المصاريف كان تخرج في البريفي معناتها في السيكتور بريفي سا كوت تري شير النهار بحسابه. السبيطارات ما فماش برشا بلايص، دونك يلزمنا نمشيو للوقايه، ما عندناش حل اخر احنا في تونس، ولازم نسال حبيله تعدي على رواحها يعيشكم. رانا الى يومنا هذا نراو في نساء سورتو توا تقول لك كورونا ما نحبش نمشي ما نعديش، وبعد يجيك في الاخر بالمشاكل الكل وما عادش فما رجوع، ما عادش تنجم تلقى حتى حل. اكزاكتومون يصعب العلاج. دكتوره نحكي مشاكل صحيه للبيبي على المدى الطويل تنجم من بعد اكزاكتومون. دونك كيما قلت لكم قبيله كان البيبي هذا تولد بكري معناتها فريمون في السابع. المخ نتاع الانسان راهو يقعد يتكون حتى لين بعد ما يتولد، دونك يتولد هو قبل وقته ديجا فما دي ريسك. بلو يتولد بكري فما ريسك لا قدر الله صغير هذا يقعد عنده ان هانديكاب معناتها إعاقة من نوع ما في السمع في المشي في حاجة. دونك بون توا هذوما على المدى الطويل، أما على المدى القصير ديجا أول مشكلة سافا مشكلة التنفس، خاطر الرويري ما همش حاضرين باش يتنفسوا، كي يجيو يتنفخوا بالهواء يلصقوا في بعضهم، فما دي زالفيول الداخل، فما ناقصهم ان برودوي اسمه سورفاكتون اني هما نخليهم ما يلصقوش، هو البيبي يجي يتنفس وما ما ينجمش يدخل الهواء. دونك هذيا ما نحكيلكش الاسوام الباهظه معناتها ينجم يتزرق الصغير باش يعاونوا، يلزموا ماكينه نتاع التنفس، يلزموا كوفوز. فما مشكله نتاع التمبيراتور الحراره الجسديه، البيبي ماهوش مؤهل مخه باش يتاقلم مع الميليو نتاعو، دونك تراسيلو كيف يعمل ديزيبوثيرمي، يعمل مشاكل ميتابوليك معناتها يبدا نقص الكالسيوم، يطيح له السكر على خاطر قبل كان يتغذى من عند امه، دونك يعمل ديزيبوغليسيمي. هذوما بيان سور الكل من اللطف ما تخافوش نحن مي دي ريسك دو كونفولسيون. البيبي هذا ينجم يخدم وهو بيبي. دونك فما مشاكل اخرى المسارن ما همش مؤهلين للتغذيه، دونك ينجموا يعملوا دي نيكروز وتصير مشكله كبيره. وفما لو ريسك انفيكسيو يعني الجراثيم، على خاطر الصغير هذا المناعه نتاعو ماهيش اسي موجوده. ان بلوس كي تولد ماهوش نجم يرضع ديريكتومون جينيرال من عند امه خاطر مازال صغير وكل شيء، دونك ماهوش باش يتلقى لي زانتيكور في الحليب الام، دونك يكون معرض برشا للي زانفيكسيون. دونك الاحتمال باش يعيش
هو وعمر الحبيله، هو فينا ظروف صارت هالولاده المبكره. وهو يعني هذه حاجه صعيبه كي نجيو نفسروها للي بارون للابو والام، خاطر احنا معناش وما ننساوش احنا في بلاد اللي ظروفها ليميتي معناتها محدوده. دونك قد ما نردوا بالنا ونخليو البيبي في كرشمو، ديما نرجعوا للوقايه الوقايه هي احسن حاجه. اي باهي دكتوره، نرجعوا نحكيو كيفاش نعتنيو احنا بالبيبي بالحمل ساعه نبداو بالمرحله الاولى. الوقايه شنو دي ميساج نوصلوهم معناها الامهات اللي يتبعوا فينا توا باش نتفاداو الولاده المبكره؟ اي هو كل شيء المشاكل الكل مشاكل لازم الكل. انسي الحبيله يعيشكم، يلزمكم تجيو تعديو في 3 أشهر الاولانيين. راهو التعديه هذيك سيله بطاقه تعريف تاع الحبيله نتاعكم. نعملوا فيها ليكو، نثبتوا صغير لاباس، نجموا نعملوا معناتها نشوفوا نحوصلوا شنو هما العوامل اللي يخليوا يأهلوا ولا لا المراه هذه باش يصيروا لها مشاكل من بعد. كان ولدت ولاده مبكره قبل بيان سور من وقتها نجموا احنا نحكيوا على السيركلاج ونعطيوها الدواء. كان صارت لها لا قدر الله مالفورماسيون في البيبي قبل اللي هي خلتها ولدت ولاده مبكره، باش نعملوا التقصي نتاع هذاك الكل من وقت. دونك التعديه الاولى نتاع 3 موا تري امبورطونت، ووقتها باش نقرروا اسكو فما سيركلاج، اسكو فما دواء في الرابع، اسكو حاجه. من بعد نتعداو للخامس، بعد راهو اون فوا وصلنا للخامس سي فيني، ما عادش نجمو نرجعوا بالطويل راه. دونك في الخامس نعملوا ليكوغرافي مورفولوجيك نتاع الخامس، نتبعوا البيبي ما عندوش تشوه، ما عندناش ماء بزيد، ما عندناش. نعملوا تحاليل الدم، شوفوا فماشي سكري، فماشي مشكله اخرى. اون فوا تعدينا الثالث والخامس بقدره ربي 70% من المشاكل خليهم ورانا، بعد نكملوا نقدموا. اذا فما اي مشكله نمشيو نعديو، ما نخليوش الحاجه تفوتنا على خاطر اون فوا فاتتنا احنا بينا رانا ما عادش نجموا نرجعوا بالتويل. صحيح. ولا هذوما الا الوقايه، لكن في صوره ما تولد معناها البيبي صارت ولاده مبكره، العنايه كيفاش تكون؟ شوف، اذا فما ريسك نتاع اكوشمون بريماتوري، من المستحسن انا ننصح المستمعين يمشيو يعديو في سبيطار اللي فيه غينيماسيون نيوناتال، انعاش نتاع هذوما الولدان المبكرين. يعني في تونس معروف فما وسيله بورقيبه، فما اوربيتال ميليتير، فما شان نيكول، فما مش برشا هما، من فما من الاول تمشي تعدي غادي، خاطر من غادي نجموا نعتنيو ديريكتومون البيبي تولد وياخذوه ديريكتومون. اي يعطيك الصحه دكتوره، شكرا ليك على كل النصائح هذه اللي قدمتها لنا. دكتوره دلال داشيلي هي رئيس قسم بمركز التوليد والطب الرضيع بتونس، واستاذه في امراض النساء والتوليد. نهارك زين دكتوره. ميرسي، شكرا لكم. ميرسي بوكو. عايشك انتم هذا كان ما تابعتونيش من بدايه الحصه، تنجموا ترجعوا لصفحتنا على الفيسبوك الاذاعه الوطنيه التونسيه وتابعوا الفيديو هذايا فقره سؤال الدكتور. حابين نحييو زوجة زميلنا هيثم والناس اللي هي قال تقريبا 7 شهور في الفرش باش توصل ترتاح معناها وتوصل تولد لاباس. ربي فضلك صغيرات هيثم. احنا مكملين معكم حتى ل 11 نتاع الصباح، 9:37 دقيقة. شوية راجعين مع الغسادة مع الشيف، فقدوا معنا نمشي مع الموسيقى ولاية تونسية باش نسمعوا توا قالوا زيني عامل حالة. هذه هي الأغنية، نتبعوها ونرجع.